مرحبا بكم في قناه دعم للجهوي، قناه خاصه بالناس المقبلين على الجهوي. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنكملوا على الكيسيون ريبونس بور لي شابيتر. وصلنا للشابيتر 4. غادي نقول لكم الاحداث اللي وقعت فيه بالدارجه وغادي نقول لكم الكيسيون اللي كيكونوا فيه، فخليكم مع الفيديو باش تعرفوا كل شيء. غنبداو باول حاجه ذكروها لينا في الشابيتر 4. نبداو بالعراضه ديال لاله عيشه لاله زبيده وولدها اللي تهلاط فيهم مزيان، متى هما ما جاوش بيديهم خاويين، حتى هما داو معاهم شي حاجه بحال ديك الحلوه ديال السميد اللي قال لينا ولا سلو، مهم اكسيتيرا. المهم راه حتى هما ما مشاوش بايديهم خاويين. مهم لاله زبيده ولاله عيشه بقاو عاطينا غير النميمه في العيالات، سواء اللي ساكنين مع لاله عيشه سواء اللي ساكنين مع لاله زبيده في دار الشوافه، حتى واحد ما نساو، كلشي جبدوه في الهضره. لاله زبيده صيفطات ولدها يلعب مع ولاد الجيران في السطح. بدا سيدي محمد كيعاود لينا على شنو كانوا كيلعبوا. هما زعما بداو كيقادوا الصالون، جاو عندهم الضياف، زعما بداو كيلعبوا عرس بيناتهم، والكبيره فيهم هي اللي كانت لعبه الدور ديال النقافه، والصغيره فيهم هي اللي كانت لعبه الدور ديال العروسه. زعما النقافه بدات كتقادها، المهم داكشي بدا كيعاود لينا سيدي محمد. شويه هذيك اللعبه ما كملاتش ليهم كيف ما بغاو، حيت واحد الدري كيف ما كنقولوا حنايا باسل شويه، هز واحد الحفنه بحال هكا ديال التراب ولاحها على وجه ديك العروسه اللي كانت ممثله العروسه. صافي وخسر ليهم اللعب ديالهم وناض الصداع وتفارقوا، صافي كل مشى بحالو. من بعد رجع راجل لاله عيشه اللي هو مولاي العربي، دخل لبيتو تبعاتو مرتو، بقاو كيدويو على داك الخدام اللي معاه، وتما سمع سيدي محمد كلمه الباشا فاش كانوا تيدويو. من بعد خرجات لاله عيشه وهي كتبكي. لاله زبيده واخا صغار منها بدات كتواسيها ودير بحالها هي اختها زعما الكبيره. وصل الليل، جا المعلم عبد السلام باش يدي مرتو وولدو. صافي داز ديك الليله بخير، جداهم ومشاو رجعوا للدار. صافي ديك الليله دازت بخير. الغد ليه اللي هو نهار الجمعه، نهار اللي كيجي فيه معلم عبد السلام يتغدى مع عائلته، هو نهار الجمعه. تغداو سالاو. من بعد بدات لاله زبيده كتعاود لراجلها معلم عبد السلام على داك لاسوسيي اللي كان سميتو عبد القادر، اللي هو الشريك ديال مولاي العربي. بدات كتعاود ليه على المخاصمه اللي كانت بيناتهم، حيت داك عبد القادر كان استغل مولاي العربي. حيت كان باغي يتزوج، ولكن ما كانش عنده الفلوس باش يكمل داك الصداق. فالتجأ للمعلم ديالو، وداك المعلم تكلف ليه وجمع ليه، زعما جمع ليه 80 ريال. ديك الساعه ديك الايام راه 80 ريال راه كانت عنده ما وشان. فجمعوا، ولكن الخطا اللي دار مولاي العربي انه ما سينا معاه حتى ورقه، ما داروا حتى شي حاجه، يعني صافي عطاه وصافي، حتى زعما كان داير فيه الثقه بزاف. صافي عطاه وصافي، ما كاين حتى حاجه اللي تثبت بانه راه مسلفو. ايوا ومن بعد داك الشريكو ما بقاش غير خدام عنده، راه ولا يعني بحال قلتي النص في النص في داك لاتوليي ديالو. هي فاش مشى مولاي العربي مشى عند هذاك الباشا وزعما قالها ليه، ولكن هذاك لاسوسي اللي هو عبد القادر انكر. قال ليه بلي انا عطيت الفلوس باش عطيت زعما النص ديال راس المال لمولاي العربي باش شرا ديك الماتيريال باش يجهز لاتوليي ديالو، هو راه ما عطاه والو، غير كان كيكذب. وفي الاخر حكموا لصالح عبد القادر كيف ما كنقولوا حنا جا من جيتو، حيت مولاي العربي راه ما عنده حتى شي دليل باش يثبت لنا داكشي. ايوا من بعد بدا كيدوي لينا لو ناراتور اللي هو سيدي محمد، بدا كيدوي لينا على لا بواطا ميرفاي ديالو اللي كان كيخدم فيها ليماجيناسيون ديالو باش يعيش في عالم الخيال ديالو. من بعد بدا كيعاود لينا معلم عبد السلام اللي هو باه، بدا كيعاود لينا على حكايه ديال عبد الله البيسيي مول الحانوت، اللي حياته شويه كان فيها الغموض لدرجه ان الناس ما كيعرفوش حتى فين ساكن، وما عندوش الكليان بزاف. هو راه ما عندوش الكليان بزاف، ولكن عنده الصحاب. ما عندوش الكليان ولكن عنده الصحاب. بقى كيدوي لينا تاني على داك عبد الله البيسي. هادشي باش سالا لينا الشابيتر 4. المهم هادشي باش كملنا الشابيتر 4. ندوزو دابا لي كيسيون والريبونس اللي كاينين في هاد الشابيتر. اذا هادو هما لي كيسيون والريبونس بور شابيتر 4. نبداو باول سؤال.
Chez qui le narrateur et sa mère sont-ils invités premier jour des printemps؟ يعني من طرف شكون الراوي ومو تم العراضة ديالهم في الأيام الأولى ديال الربيع. Le narrateur et sa mère Lalla Zoubida sont invités chez Lalla Aïcha dans les premiers jours de printemps. الراوي والأم ديالو اللي هي لالا زبيدة تم العراضة ديالهم من طرف لالا عيشة في الأيام الأولى ديال الربيع. La deuxième question, qui est لالا عيشة؟ شكون هاد لالا عيشة؟ Donc لالا عيشة est ancienne voisine et amie de لالا زبيدة et c'est la femme de مولاي العربي. لالا عيشة هي واحد كيف ما كنقولوا الجارة قديمة وصاحبة لالا زبيدة وهي مرت مولاي العربي. Quel âge de Lalla Zoubida؟ شحال في عمر لالا زبيدة؟ Elle est âgée de 22 ans. عندها 22 عام. Avec qui a joué سيدي محمد؟ مع من سيدي محمد كان كيلعب؟ سيدي محمد jouait avec les enfants du voisin. سيدي محمد كان كيلعب مع ولاد الجيران. À quoi jouait-il؟ شنو كانوا كيلعبوا؟ Le narrateur et les enfants jouent à recevoir des invités et la mariée. الراوي اللي هو سيدي محمد والدراري اللي هما ولاد الجيران كانوا كيلعبوا زعما كانوا كيلعبوا كيف ما قلت لكم كانوا كيقادوا الصالون ويلعبوا زعما عندهم الضياف وكانوا كيلعبوا زعما عرس. Comment le jeu s'est terminé؟ كيفاش سالات هاد اللعبة؟ Donc le jeu finit par une bataille et le hurlement. اللعبة سالت بالصداع كيف ما كنقولوا بالصداع والقربالة ناضت بيناتهم. Pourquoi? Car un garçon mu par instinct de méchanceté ramassa une poignée de terre et l'ajouta à la figure de notre marié. حيتاش واحد دري فيهم كما كنقولوا باسل عيني فيهم الشراره ديال الشر بحال هكاك هز واحد الحفنه ديال التراب ولاحها على وجه ديال ديك اللي كانت ممثله العروسه. كيل سابيل لو ماري دو لالا عيشه؟ شنو سميت راجل لالا عيشه؟ il s'appelle مولاي العربي. سميتو مولاي العربي. en attendant لالا زبيده de retour à لالا عيشه qu'avez-vous fait؟ فاش مولاي العربي جا ودخل البيت ديالو وتبعاتو مرتو لالا عيشه في هاد الاثناء زعما شنو كانت كدير لالا زبيده في اثناء الانتظار ديال لالا عيشه؟ شنو كانت كدير؟ elle vit depuis la fenêtre. كانت كطل من الشرجم. elle vit depuis la fenêtre. نكملوا الكيسيون ديالنا. comment لالا عيشه est-il sortie de son mari؟ كيفاش لالا عيشه خرجات من عند راجلها؟ elle est sortie pleurer. خرجات كتبكي. pourquoi؟ علاش؟ car son mari مولاي العربي a eu du problème avec son associé. حيتاش راجلها مولاي العربي كان عنده بعض المشاكل مع الخدام ديالو او المتعلم ديالو اللي ولا شريكو. quel s'appelle son associé؟ شنو سميت هذاك لاسوسيي؟ elle s'appelle عبد القادر. سميتو عبد القادر. dans la conversation des deux femmes quel est le mot que l'enfant a entendu؟ اثناء المحادثه ديال هاد جوج عيالات شكون هما جوج عيالات؟ لالا زبيده ولالا عيشه. شنو هي الكلمه اللي سمعها داك الدري اللي هو سيدي محمد؟ شنو هي ديك الكلمه اللي سمعها؟ le mot que l'enfant a entendu était باشا. الكلمه اللي سمعها الطفل هي كلمه باشا. qui venait prendre لالا زبيده et سيدي محمد dans la soirée؟ شكون اللي جا خدا لالا زبيده وسيدي محمد في داك الليل؟ سي معلم عبد السلام. لو ماري دو لالا زبيده اي لو بير دو سيدي محمد. هو معلم عبد السلام راجل لالا زبيده وبات سيدي محمد. après le journée de vendredi que fait لالا زبيده؟ من بعد الغداء ديال الجمعه زعما من بعد ما تغداو شنو دارت لالا زبيده؟ après le déjeuner de vendredi لالا زبيده raconte les problèmes de مولاي العربي avec son associé عبد القادر. من بعد الغداء ديال داك النهار الجمعه لالا زبيده كانت كتعاود على المشاكل ديال
مولاي العربي مع داك لاسوسيي ديالو عبد القادر. لمن كتعاودهم المعلم عبد السلام راجلها. Quelle est la somme de مولاي العربي a versé à son associé عبد القادر؟ شنو هو القدر اولا المبلغ اللي عطاه مولاي العربي اللي عطاه لداك لاسوسيي ديالو عبد القادر؟ 80 ريال، عطاه 80 ريال. ديك الساعه راه 80 ريال راه كانت عنده همه وشان. اسكو لو شا دو زينب اي مالاديف؟ واش ديك القطه ديال زينب كانت مريضه؟ اذا قلنا واش ديك القطه ديال زينب كانت مريضه. وي لو شا دو زينب اي مالاديف. ديك القطه كانت مريضه. هادشي حسب ما قالوه لينا في الشابيتر 4. كي لا بواط ا ميرفي؟ شنو هي هاد لا بواط ا ميرفي او هاد لعبه، هاد علبه العجائب ولا ما جو سي با. C'est le seul ami imaginaire de Sidi Mohamed et son jouet préféré. هي الصديق الوحيد الخيالي ديال سيدي محمد واللعبه المفضله ديالو. هاد اللعبه هي كيخدم فيها ديك ليماجيناسيون ديالو باش يتخيل داك الاحداث اللي كيكون فيها وداك الشيء. كي عبد الله سي ليبيسيي. شكون هاد عبد الله اللي قالوه لينا في الاخر ديال الشابيتر؟ هو ليبيسيي، مول الحانوت. فاحنا دابا سالينا الكيسيون و ريبونس ديال هاد الشابيتر 4. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. فهاد لي كيسيون راه هما اللي كاينين، يعني راه ما غتلقاوش شي كيسيون واحد اخرين. الا لقيتهم جو سي با ما عرفتش، المهم هادشي اللي كاين. فنتمنى ينال الفيديو الاعجاب ديالكم، وما تنساوش لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. وان شاء الله تسناو مني الكيسيون ريبونس بور شابيتر 5 ان شاء الله. نتمنى يعجبكم الفيديو. شكرا.